في المقابل كبير، لاعب كبير اسمه اسامة معناها الدراجي، خلانا معناها une touche technique في القدام، وان شاء الله نتمنى له بالمناسبة هذه الشفاء العاجل حتى يرجع للميدان ونفخر به ويرجع يعطي الموقع باهي. بطبيعة الحال اللاعب كما وصلنا ديما نفكروا في اي وقت وفي اي معناها زمان ومكان. في مقابلة اليوم يقدر لي معناها سجلنا الهدف الاول على بكري، on a dominé المقابلة من اولها لاخرها، on a créé les occasions. المهم شو اللي قلقنا في المقابلة كيف ما تسجلش الهدف الثاني، donc قد ما يتبان ذيك الوقت تولي stressé، قد ما لازمك ترد بالك، قد يعاود يماركي البونت الثاني، قد ما كان وليت في الاخر 10 minutes تقريبا قرب لي 50، قلت لك faites attention، تو نقعدوا هكاك 1-0، احنا déjà رابحين، خير من ترسينا في coup franc ولا contre-attaque تولي مشاكل الكل، خاطر حشتنا ب les 3 points هذوما. وقت اللي زاد معناها فما des occasions nettes ما تضيعهمش، تحضر روحك معناها تنجم تصير لك معناها يصير لك مشكل. الحمد لله ربي les 3 points معناها ديما on essaie d'avancer.